صباح وصباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح الزين. قولوا لي ما سر سعادتك فطوم؟ نقول لكم بلاصة ولنا الويفي. وحاوتي البنات، واخيرا نتوما تسقسوا فيا في les commentaires فاطمة على ما كيش تباني، ما كانش عندي الويفي، وهذاك الويفي اللي chargé في التليفون هذاك كي نطلع غير زوج فيديوهات يكمل les gigas. هذا وين ارتاحيت ونهديكم هاد الباقه من الزهور، هاي شوفي وطبيعيه naturelle، شوفوا شحال شابه تهبل هي والصيصان. المهم هادو كاع شفتهم من اكسيون. لا هادي naturelle مش من اكسيون. هاوليك اللي شيتها من اكسيون اللي وريتها لكم ذاك النهار، هذاك اللي فيه les bougies، ولكن غادي نديرها في البالكون، غير راني مؤقتا هنايا راني مسوقه به. لا علينا البنات. المهم بغيت نخبركم ونبشركم ونقول لكم باللي بلاصة ولي الويفي وراح نبداو من جديد. هذه اولا. ثانيا شكرا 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 بزاف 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 على الدعم وعلى الاشتراك. وهاي راني عارفتكم بلي تبغوني وما تفوتونيش حباباتي. ها الله غالب، ها الجزائر انايا بلاد الجدد. انا راني خارجه على كل انا خارجه على كل حال كيما تعرفوني. اني رايحة، راهي الشمس وراني ن profiter parce que قال لك واقيلا في ال week-end باغي يبلعوا علينا. déjà كاين des villes في فرنسا هنا كيما نيس كيما ليل كيما هادوك راهم قطعوا عليهم الحس ال confinement. قال لك نهار الحد السبت والحد ال week-end ما كاش اللي يصيبوه برا، عندك ساعة في النهار تخرجيها، اللي يصيبوه برا يخبطوه ب amende. ال contrôle راه بزاف، المرض قال لك بعيد الشر والبلا ربي يرفد علينا راه قوي. على كل حال لا علينا. المهم انا ماشي هذا هو الشكر تاعي، يعني خارجه غادي نروح نشري لكم واحد الشمعة كيما العادة والعوايد باش نشعلوها انا وياكم ان شاء الله بمناسبة قفولنا 500,000. normalement رانا قفلناها من دار شحال وكماشي الظلم والظالمين حواجه، عواجه كيما عندكش الزهر. المهم لا علينا، الزهر في تشينا، الزهر في ربي سبحانه، الحمد لله على كل حال. سمعتوا البنات؟ شوفوا غير تلعتكم بالفيديوهات ça y est wifi دروك عندي طالع. حنا demandينا Free هنايا، بصح Free ما كانش la boîte parce que باطيمات جدد، alors دورناها Orange عالية. هذه هي البنات. والدار مازال ما كملتهاش، كملت غير المطبخ شوية شوية راكم تعرفوا. ايوا مع الوقت ان شاء الله ونوريكم البيت. هذه هي البنات. خلونا نخرجوا نضربوا جويره شوية، نروحوا نكسلوا كرعينا في هاد الشمس، ن profitو خير ما يبلعوا علينا غدوه، خاطر ما نعرف قال لك الا يتوشو Île-de-France ولا ما يتوشوهاش. هذه هي. المهم البنات انا نكمل فنجري تاع القهوة ونروح نكسر كرعيه. هاي سي صباطك خيره محجوبة، البسي سي صباطك راهي الشمس، تلبسي صباطك الغرقيه واعرة. voilà غندير غير هاد ال veste انايا ضاربه فيها بيجاما من تحت انايا عادي في بلادي. المهم البنات يلا معايا. هذيك الطابله اللي شريتها من اكسيون، شفتوا الطابله اللي شريتها من اكسيون اللي جبتها لكم، اللي وريتها لكم، شوفوا واش صرالها عندكم. تهرست لي غير وصلت للدار، تهرست لي امن ولا قعدوا كي غاضتني تعرفوا. لو كان كنت غير زعما قال وريتها لكم في اليوتيوب نقولوا ضربوها بعين، خايتي ما بها ما عليها. وصلت للدار لقيتها على زوج. شوفوا باش تعرفوا باللي حوايج. واحد الافريقية لقاتني في البيس كيما كنت قالت لي oh jolie table حواجه طرطقتها فيها. من وصلت للدار امنوا ولا قعدوا من حليتها من هذه في الطام على كي كانت على ديدانها، كي حليتها تعرفوا لقيتها تفركتت، لقيتها مقسوم. heureusement ما تفتتش غير على زوج. زوقتها درت لها هاد الشجيره، درت لها انا نتفتفوا البنات بلا هما. après ال balcon البنات كبير بزاف، مازال ما درت فيه والو، راني غير الاخر راني حاطه هادي parce que باغي نخرجها. وهاد les pots فلا غادي نغسلهم، طاحت عليهم منو. وهاوليك المنظر من هنا، supermarché تحت مني باقي بعدين. يلا بينا بعدين نوريكم الباقي، ما بغيتش نوريكم دروك، قلت حتى نكملها ندير لهم المفاجئة لبعض الاعداء، اعداء النجاح. نعاود نروحو نكسلو كرعين البنات la vérité قدوش باش تعرفوا بلي des immeubles جدد. كلشي مغلف، باطيمات جدد. مقالاتي حبيبتي، خيرت اللون تاع المفتاح على حسب ال meuble، l'immeuble. شوفوا كاش ما جانا بريا، وجاتني بريا جات. نحلو البواطولات، واش كاين؟ Qu'est-ce qui se passe؟ فيها والو. واش لقينا؟ سيبونا غير تاع الماكلة. بيتزا هات، لا ما نبغيش البيتزا. طيب نحلو، يلا بينا. الحال راه ضايق وقال لك ما تخرجيش، مرض على بالك. انا راني باغية الشعب ينوض، لا هادي ما تخرجيش. هم لك les bâtiments البنات جدد، هادو هما اللي سكنت فيهم. المهم يلا بينا كسلو شوية الكرعين. Voilà عجبني هاد البلاصة، باش نبغي نصورها لكم. شوفوا الشمس اللي راهي والحال راه شباب. قال لهم ال confinement وحاوتشي راه عندهم القلب. كما ما نديرهاش تندخل الحانوت. اختي والله لا تغم بالتعمل. C'est un plaisir واحد الشمس تعرفوها على الناس كاع راهي برا. هنا الناس بدا عرات، هنا القوريات غير شوفوا شوية، شوفوا كي حالفه تزلط. جدا اخينا اللي راه مورايا غير نبسط انا تعرفوا malgré الشمس، بصح كاينه هذاك الهواء البارد. انا وصلت انا الوجه الحقيقي تاع فرنسا اللي ما عندهاش بلاد. كاين الحوانيت هنايا في هاد la cité، طلعي شوية هذاك ال marché اللي شته ولا هذا هو مر. تي غاشي سمعوا بال confinement. انتهينا عزيزاتي، شريت لكم الشمعة تهبل ريحتها تقتل. وشريت زعما الخميره، راني نعجل الكسرة زعما تحلبت. شريت الخماره Doliprane. يلا بينا للدار، ما عندنا وين نروحو. هادي البنات يزلهم يضربوا بيا باش نبقى بعيدة ونعلي الراية البيضاء. انا انتو علينا انتوما ياك الحرب البارده، شبيبة مرمده المافيا مقبضه، ضربوك بخوك والخاوة على بعضها نايضه. انا غير وحدي في الزنقة اختي، هاكا اختي ما طلعتش ال moral لراسي، شكون بيطلعه لي حبيبتي؟ هذه هي. يلا بينا يلا لبيتي. التعويده واعرة، شوف شحال نبغيكم نصور لكم قنت بقنت. راه نجيب مطرح نتكسل هنايا في هاد الشمس. حن الممات كانت حرية والهلاجات، شمال تحت الارض تفهم باللي بدا بنسقات، جايبين الحرية ما بقات قد اللي فات. الشعب تعب، الله يجيب الخير والله يسلم ديك البلاد. نزعنا الكمامة والزينة يا زينة وهي البومبينو يا زينة. Ça va ضربنا جويله، درنا شوية هكذا تنفسو. دركا نروحو نطلقو رواحنا. باغي ندير السلق، شكون تبغي السلق؟ غندير السلق اليوم ان شاء الله. Allez à toutes، الا ما زدت صورت لكم ب la suite تاع la vidéo، استنوني في الفيديو الجاي.